بالتربه، بالعجقه، بكل شيء. السيارة هاي تلاقيها احسن رفيق بالطريق. نيجي هلا للمقدمة تبع السيارة. السيارة طبعا لا يغركم شكل المقدمة من قدام تتخوفوا منها وتشرعوا ابدا، بل هي سيارة حنونه كثير حلوة، كثير جميلة، وكثير تنفعكم لتزروا بها الغزال بالحمايده، تطلعوا هنيك يا جماعة، يعني عم group اذا بده يطلع بده يعمل زرده شيء حلوة، تزروا بها الغزال كثير كثير حلوة. وتنشوف بعدين هذه الميزة بالاطارات اللي فيها، وتشوفها انها مقاومة للرمله والصحراء والحاجات كثير كثير. هلا تنشوف الموتور مع بعض، وهلا بدنا نشوف بدنا نشوف السيارة، نشوف المحرك الجديد يا ولي على قامتي يا الله. كثير زين، كثير الكوكو عم سكر الباب. بدنا هون السيارة تنشوف الخيوط والموتور، تنعرف انه فيها دفع رباعي وفيها كثير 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 خيوط كثيرة ومشابيك ما بدنا نعرف. ايه السيارة ساخنة السيارة كثير، بدنا نعرف قوتها المدارية ودفع الرباعي تبع السيارة، بدنا نعرفه كثير كثير هلا. بس بدها جهد في الفرسيوني. كثير سيارة حلوة، كثير مهضومة، كثير مية مية في الطريق. ليكم بدي افكركم بشيء. عندك هاي السيارة طبعا من شان قلت لكم بدري على صيدة الغزال بالحميدة، الشركة المصنعة ما نسيت تعمل لكم فلاش تتزر بيها الغزال، ما يبقاش في جرارد قطيعة تيبان، هون بيركب وهيك بتوجهوا على الغزالة تتخافوا وتقف مكانها. نرجع بنخبركم هلا تنكمل معكم باقي اعضاء السيارة. شو هاي؟ اي هاي العجلة. هاي العجلة هون بالسيارة ما فيها خطوط، ملحوسة لحس، يعني هاي السيارة كثير كثير حلوة إذا بدك مشوار هيك، شو business، شو يعني بضاعة، شو شيء ما بدك حدا يستنظرك، الجومبا كثير ملحوسة وما بتسيب أثر إنك طلعت بالسيارة أبدا. نشوف مع بعض باقي أجزاء السيارة واللي كثير كثير حلوة. مع هاي الهيكل ليك هون الاريال، هذا الاريال، هذا الاريال مربوط بشركه المدار مباشرة، ما فيكم لما بيركب الهاتف على طلب الزبون طبعا المدار ما بيعطيك، ما في دبدبه، ما في خارج طاقة تغطيه، دائما صاحبك موجود بفضل هالاريال الغريب شوي، هذا التل وهي القاعدة تبعه. طيب نيجي لصندوق السيارة، وصندوق كثير كبير ومسطح وباين، بالراحة بالراحة تيرفع 4 نعاج، وهيك قالوا لنا الجماعة بالمصنع، قالوا النعاج والزرادي والاشياء هاي كلها ما بتخوف، فيكم تركبوا فيها وتزردوا وان شاء الله دائما مبسوطين.